الحمد لله الذي لا مانع لحكمه ولا ناقض لقضائه وقدره، والصلاة والسلام على سيد أنبيائه وسند أوليائه وعلى آله وأصحابه المعارضين لأعدائه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين: وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: ما ترك قومنا الجهاد إلا عمهم الله بالعذاب. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام والعلماء الأجلاء، كلامنا اليوم حول موضوع ترك الجهاد وسيء حال أمة المسلمة. فيا أيها الإخوان، أعزنا الله بالإسلام وشرفنا بالجهاد وأمرنا به، فقال: وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ونحن تركنا الجهاد وهو خير لنا، ومتى تركنا الخير نزل علينا الشر وأنتم تنظرونه، لأن نبي الملاحم وهو الصادق المصدوق قال: ما ترك قومنا الجهاد إلا عمهم الله بالعذاب. واليوم وفي هذا الزمان ما حالنا وما حال أمة المسلمة؟ كل في العذاب والبلايا والمصائب والذل. وما سبب هذه البلايا والمصائب؟ لأنهم لما تركوا الجهاد الذي فيه عز الإسلام وإظهاره على كل دين وإعلاء كلمة الله وعز لنا، سلط الله علينا العذاب. وأيضا عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. فيا أيها المسلمون، ارجعوا إلى دينكم وارجعوا إلى أوامر الله واعملوا عليهن، واذكروا ماضيكم واذكروا سير الإسلام والمجاهدين ماذا فعلوا في حياتهم وكيف يجاهدوا في سبيل الله وما رغبتهم إلى جهاد في سبيل الله. الله الله، في غزوة الأحد حين أخذ النبي صلى الله عليه وسلم السيف فقال: من يأخذ هذا السيف؟ فبسطوا أيديهم، كل يقول: أنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يأخذ بحقه؟ فأحجم القوم. وقال أبو دجانة: أنا آخذ بحقه يا رسول الله. وما حقه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: أن تضرب به العدو حتى ينحني السيف. فدفعه صلى الله عليه وسلم السيف. وكان أبو دجانة رجلا شجاعا يختال عند الحرب أن يمشي مشية المتكبر هكذا. وحين رآه النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنها لمشية يبغضه الله تعالى إلا في هذا الموطن. وما هو الموطن؟ هو موطن الجهاد وموطن إعلاء كلمة الله وموطن المعارضة لأعداء الله ورسوله. فيا أيها الإخوان، وكان أبو دجانة يقول متبخرا بين الصفين: أنا الذي
الذي عاهدني خليلي ونحن بالسفح لدى النخيل ألا أقوم الدهر في الكيول أضرب بسيف الله والرسول أضرب بسيف الله والرسول. فيا أيها المسلمون عليكم بالجهاد وسير الإسلام والمجاهدين لكي تزداد رغبتكم إلى جهاد في سبيل الله. نسأل الله تعالى أن يوفقني وإياكم لجهاد في سبيله، آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.